بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحييكم وأرحب بكم مع الإسلام ببساطة. هذا البرنامج أنا بالنسبة لي في منتهى الأهمية، لأنه ينقلنا من فهم الإسلام المجتزأ إلى محاولة فهم الصورة الشاملة للإسلام. ودعوني مرة أخرى نرسم الشجرة، نبدأ بها ونذكر بها في كل حلقة، لأن قاعد نبنيها جزءا جزءا. وهي ماذا سنتحدث عنه؟ سنتحدث عن الإسلام وعن القرآن وعن الرسول صلى الله عليه وسلم. احنا حاليا ما زلنا في الإسلام. تحت الإسلام، الإسلام هو ليس الشريعة. الإسلام ثلاثة أشياء: الشريعة والأخلاق والإيمان. الشريعة والأخلاق والإيمان. الشريعة لها ثلاثة جوانب: الضرورات والحاجيات والتحسينات، وكل واحدة منها لها أهداف. مثلا الضرورات هدفها حفظ الدين وحفظ النفس وحفظ العقل وحفظ المال وحفظ الأسرة والنسل، فتحدثنا عن هذا. وتحدثنا عن الحاجيات وهي رفع المشقة عن الناس، وتحدثنا عن التحسينات وهي أن إظهار المسلمين بالمظهر الحسن، المظهر الجميل كأفراد، من خلال سنن الفطرة وأحكام النظافة وأحكام الملابس، وإظهار المسلمين كمجتمع، مجتمع جميل، جميل في الظاهر وجميل في الباطن. هذا الباطن، الجمال الباطني للفرد وللمجتمع. دخلنا الآن في جانب الأخلاق وجانب الإيمان، وهذا ينقلنا إلى الجزء الثاني الرئيسي من الإسلام، وهو جانب الأخلاق. الأخلاق. قبل أن أكمل أريد أن نرسم رسمة لازم تكون واضحة جدا جدا، وهو أن صحيح الإسلام إيمان وأخلاق وشريعة، لكنهم ليسوا نفس المستوى. ما نرسمهم جنب بعض، وإن نرسمهم فوق بعض. فتحت الشريعة وفوقها الأخلاق وفوقها الإيمان. هذا الترتيب جدا مهم. ليش الترتيب هذا مهم؟ لأن إذا حدث أي سوء فهم وجئنا عند التعارض كيف نتصرف، لازم نفهم المعادلة، أن احنا الشريعة هي الأقل والأخلاق أعلى منها والإيمان هو أعلاها. خلينا ناخذ مثال بس عشان يوضحها. اليوم توسع الناس في بعض الأحكام مثلا المتعلقة بالزواج والطلاق، وجاءوا لبعض الزيجات مثل زواج المسيار. وزواج المسيار هكذا باختصار للأسف انتشر عندنا في فترة معينة، الحمد لله الآن خف شوية، في الخليج. أنا بالنسبة لي هذا لعب. ماذا يفعل بعض الناس؟ هذا يسافر، أو حتى أحيانا ما يسافر، في نفس المدينة يكون عنده زوجة أخرى بالسر. طبعا ممكن يكون لما عقد عليها جاب شهود وجاب ولي أمر وفي مهر، ويعني كل الشروط موجودة، لكن هو مكتم على الموضوع بالسر. والزوجة الأولى وحتى أهله وأولاده يمكن ما يعرفوا أن عنده زوجة ثانية. وبعدين يسير عليها، احنا نقول يعني يمر زيارة عليها، يزورها زيارات. فما أولا ما يعدل بينها وبين الزوجة الأولى، لا في يعني في توزيع الحقوق، بالذات قضية الوقت، هذه لها يوم هذه لا، ما يعترفوا بهذا، ويقول والله أنا اتفقت معها على هذا هي موافقة. طيب، وبعدين قالوا ما دام شروط الزواج موجودة في قبول وفي إيجاب وفي مهر وفي صيغة وفي شهود، فإذا الزواج أحكامه تمت فهو حلال لأن شروطه تمت. شوفوا، هو صحيح من الناحية الفقهية، من ناحية الشريعة أنا ما أستطيع أحرمه من ناحية الشريعة، لأن شروطه موجودة. ما دام شروطه موجودة فحكمه صحيح. لكن في فرق بين أن يكون، واسمعوا جيدا هنا، بين أن يكون حلال شرعا وحلال أخلاقا. في فرق. من ناحية الشريعة
شريعة مثل أحكام معينة توفرت إذا يجوز، لم تتوفر إذا لا يجوز. لكن الله سبحانه وتعالى ينظر إلى قلوبنا وينظر إلى نياتنا، هذا مسألة لازم ندركها دائما. فهنا خلينا اتركوا جانب التقوى، أيضا خلينا ناخذ جانب الأخلاق. ماذا لو مات هذا الرجل؟ طبعا هذه الزوجة الثانية اللي بالسر على ذمته، وسيكتشف أهله أن فجأة عندهم ضرة، هذه المرأة تكتشف أنها عندها ضرة زوجة أخرى وتشارك في الميراث، ولاحظ من وين طلعت وما هو حجم العداوات التي ستنشأ والقضايا القانونية ولا غيرها، ودمرنا المجتمع عشان شهوة واحد. لو سئلت، وإن شاء الله ما حد يسألني، أن ما هو حكم هذا الزواج، أقول لهم اسمعوا، من الناحية الشرعية توفرت شروطه فهو حلال، لأن ما أقدر أحرم شيء شروطه اكتملت. لكن من الناحية الأخلاقية، لأنه يؤدي إلى الظلم ويؤدي إلى الكذب ويؤدي إلى إفساد العلاقات، فهو حرام أخلاقا، حرام. والأخلاق أهم من الأحكام، فيصبح عندي حرام. هكذا أنا أفهم الدين، أنا ما أفهم الدين يجوز وما يجوز، الدين وراه أهداف، لازم نفهم الدين ببساطة وليس بلعب ولا بتعقيد. فنرجع لقضية الأخلاق. الإسلام جاء إلى البشر، والبشر متفقين على فكرة على ما يسمى الأخلاق أو القيم، هذا الاسم الأدق، القيم العالمية. وعلى فكرة هذه القيم العالمية معروفة من زمان، وأقدم كتابة ما زالت متوفرة بين أيدينا اليوم، طبعا أكيد هي قبل ذلك، بس المتوفر بين أيدينا هو ما كتبه أرسطو، فمن قبل الميلاد موجودة هذه المسألة. طيب، أرسطو حدد مجموعة من القيم وما زال معترف بها اليوم، تسمى القيم العالمية Universal Values، قيم أخلاقية لا شك أنها سليمة، وقيم سيئة لا شك أنها سيئة، يعني الصدق والأمانة والتواضع والعدل والرحمة، قيم لا يختلف عليها أحد، وقيم لا يختلف أحد على سوءها، الغرور والكذب والغش والسرقة والظلم، هذه كلها أشياء واضح أنها مرفوضة. فجاء الإسلام وأقر كل هذا. الإسلام على فكرة ما جاء الإسلام بشيء جديد 100%، هذا لم يحدث، وهذا ليس كلامي، هذا كلام الرسول صلى الله عليه وسلم. إنما مثلي ومثل الأنبياء من قبلي مثل رجل بنى بناء، والبناء كامل بس باقي فيه لبنة، طوبة واحدة ناقصة، وكل ما مر إنسان على هذا البناء والله البناء جميل، ما أحسن هذا البناء لولا هذه اللبنة. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول فأنا اللبنة، يعني أنا جيت كملت هذا البناء. إذا نحن ما بنينا هذا البناء لوحدنا، احنا كمسلمين بنينا البناء، بنات البشرية والأنبياء عليهم الصلاة والسلام قبلنا، ونحن نسير على نهجهم. فجزء كبير جدا من هذا البناء المقصود هنا هو ليس الأحكام، يعني الإسلام جاء بأحكام تفصيلية ما هي موجودة في كل الأديان الأخرى، لكن جاء البناء الأخلاقي اللي اتفق عليه البشر. والرسول صلى الله عليه وسلم قال كلمة يوضح لنا هذا المبدأ: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. لاحظوا الدقة، هناك شيء اسمه مكارم الأخلاق، الأخلاق الكريمة، الأخلاق الحسنة. هذه الأخلاق الحسنة التي اتفق عليها البشر، الإسلام جاء أقرها، لم يأتي بشيء جديد. طيب ايش دور الرسول صلى الله عليه وسلم؟ لماذا بعث؟ بس عشان مش يبنيها من جديد، عشان يكملها. إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، عشان يكملها بس. فإحنا إذا نقر كل الأخلاق التي اتفق البشر على إقرارها، ما عندنا مخالفة عليها. بس انتبهوا، التي اتفق عليها البشر. أما الأشياء اللي البشر يلعبوا فيها، يعني أمريكا في فترة يسموها البروهيبيشن، اللي هي فترة تحريم الخمر، هذه في بدايات القرن العشرين كان القانون ممنوع الخمر، وبعدين ما استطاعوا يضبطوه،
قالوا خلينا نسمح فيه عشان ما يصير تهريب وكذا. وصارت كارثة اجتماعية وكوارث أخلاقية وغيرها وصحية بسببه، واليوم عايشين فيه. هذا مختلف عليه من الناحية الاجتماعية، متفق على ضرره من الناحية الصحية، متفق عليه. وبعدين اليوم بدأوا يلعبوا مرة ثانية. المخدرات إلى قبل كم سنة كلها سيئة وحرام ويجربها القانون، الآن بعض الولايات سمحت بالماريوانا، بعضها ليس كلها، بعدين بعد فترة كلها، بعد فترة حيسمحوا بالكوكايين ولا غيرها. ايش اللعب هذا؟ فهنا كلامنا هنا عن الأخلاق والقيم المتفق عليها وليس التي يلعب بها الناس. ما في مجتمع يقر الكذب، حتى الحرامية ما يقروا الكذب، يقول لك والله كلمة شرف بيني وبينك، مش كذا؟ طيب، فهم هذا بالنسبة لهم هذا أخلاق متفق عليها. بس الإسلام جاء في قضية الأخلاق ودخل أعمق من هذا. قال اسمع، إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. فجاء الإسلام وضحها، يعرفها العلماء، وذلك سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما هو اللي يروي هذا الحديث، فيقول ماذا يقول لما يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس وأنا من القليل الذي يعرفها. إذن هي ما قال لا يعرفها الناس، هو قال لا يعرفها كثير من الناس. فجاء للمنطقة الضيقة هذه اللي هي بالوسط الشبهات، قال اسمعوا، إذا أنت عالم ستعرفها، وإذا أنت لست من العلماء ابتعد عنها أحسن، وخليك في السيف سايد، خليك في الجانب الذي ليس فيه مخالفة. هذا هو الفهم العام. في الحلقة القادمة بإذن الله سأعطيكم الفرق الجذري بين الأخلاق في الإسلام والأخلاق العالمية. هناك فروق جذرية 5 سنتحدث عنها في الحلقة القادمة إن شاء الله. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.